يتم تعداد زوار المسجد الحرام من خلال حساسات أرضية وقارئة عند كل مدخل من المداخل المخصصة للمعتمرين. يعد الزوار ويحللها لكل يوم ويفرزها على شكل رسوم بيانية ومقارنات عددية بين المداخل والأيام. تعمل هذه التقنية لتحقيق عدة أهداف: معرفة كثافة الدخول والخروج بلغة الأرقام، وكذلك المساعدة في التخطيط وإدارة الحشود، والمساهمة في بناء خطط الخدمات على أرقام الزوار، ومعرفة أكثر المداخل تدفقا وكثافة، ومساعدة متخذ القرار في تحويل الحركة إذا لزم الأمر. كذلك تساهم في تحويل الكثافات إلى الأبواب والأدوار الأقل كثافة.